ساحل كتير الفترة الجاية، والمتعة بتبدأ من تحضير لبسك قبل ما تروح. يعني تخيل انك عارف قبل ما تروح انك هتلبس الطقم ده لوحده اجازة. ده الشورت، مش محتاج وصف، مش محتاج كلام، متعة التفاصيل. ممكن تلبسه على القميص ده، مش شرط الاغنياء وبتوع اليخوت اللي يلبسوه، ممكن تلبسه انت كمان، او ممكن عليه قميص زي كده. شوف اللون التاني عامل ازاي، دي لوحة مرسومة مش قميص عادي. شوف اللون التالت، كل ده على الشورت متعة، مناسب جدا. ممكن تكون متحفظ شويه وبتحب الحاجه على الركبه او فوق الركبه بحبه بسيطه، الشورت ده هيكون مناسب ليك. ده للناس المتحفظه. الباجي بتاع زمان، حط هنا حاجتك كلها. الشورت في منتهى العظمه، تفاصيل مش عاديه. بص القماشه، بص الخامه. ممكن تلبسه على القميص ده. تخيل بس الصيف، او روعه الماركه الدنماركيه شركة بيست سيلرز، ممكن عليه سليبر او صندل. الناس لما تروح الاجازة هيبصوا لك اكتر من البحر واكتر من البيكيني، لانك فعلا هتكون مميز، مش مجرد لابس طقم وخلاص. متعة الاجازة زي ما قلت بتبدأ من اللبس وتحضيره قبل ما تروح. المكان زي ما قلت لك هيغير وجهة نظرك في اللبس. ممكن تلبس زي عزت لابس شورت جبردين اوريجينال برضه، ولابس شيرت تريكو في منتهى الجمال. عزت حلو، خليك زي عزت. او زيكو ستايل برضه، لابس شورت جينز. ركز على التفاصيل، ركز على التفاصيل. والتيشيرت مع اللون فاتح مع غامق لايق قوي، لونات واخده من بعضها، فطقم في منتهى الجمال ولوحده هيسعدك. او حمو السعيد، هو لوحده سعيد، واد رايق انيق، تحفه، وبنطلون تحفه شيك حتى في الساحل. تابعنا بقى عشان اللي مش متابعنا فايته كتير صدقني.